بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم من جديد في قناة اتعلم تقنية. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا جدا. موضوع النهاردة عن ال SEO أو SEO للموقع أو المدونة الخاصة بنا. الدرس النهاردة يعتبر من أهم الدروس اللي هنقدمها في دورة إنشاء مدونة بلوجر من الصفر إلى الاحتراف. ما تنساش اشترك في القناة، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل إشعارات فيديوهاتنا اللي بنزلها أول بأول. بإذن الله نقدم كل جديد وكل حصري باذن الله دايما معاكم. دوس لايك لو عجبك الفيديو، ودوس لايك برضه علشان نوصل لاكبر قدر ممكن من الناس ويستفادوا من الفيديو. النهارده موضوع مهم جدا جدا، ركز فيه من اوله لاخره. حضر كوبايه شاي ومج نسكافيه، شوف انت بتحب تشرب ايه، جهزه وركز معايا، وخلي معاك ورقه وقلم واكتب الكلام دوت مهم جدا علشان تحطه في حسبانك وانت بتتعامل مع الموقع بتاعك او المدونه الخاصه بيك. يلا بينا نبتدي، يلا بينا. اهلا بكم مره تانية اصدقائي، ويلكم باك في قناه اتعلم تقنيه. هنتكلم النهارده زي ما اتكلمنا وقلنا ان احنا هنتكلم عن SEO او ال SEO الخارجي للموقع او المدونه، وهنتكلم عن تحديدا الباك لينك. انا الاول عاوز اعرف ايه هو الباك لينك. الباك لينك هو بكل بساطه هو ان انت تربط مقاله او مقالات عندك في الموقع او المدونه الخاصه بيك بمقاله تانية او بمقالات في مواقع تانية، او ربط موقعك عموما بموقع تاني. هو ده الباك لينك او الرابط الخلفي، ودوت بنعمله علشان نحسن ظهور موقعنا او مدونتنا في محركات البحث جوجل وغيرها. انا بعمل دوت ان انا بعمله ازاي؟ هل انا بجيب الرابط مثلا، بربط الموقع بتاعي، بجيب الرابط وانشره في كل المواقع وكل الاماكن وخلاص كده، ولا في طريقه وفي نظام المفروض ان هو تعمل بيه؟ هو كان زمان مش بعيد يعني كان ناس بتنشر مواقعها عن طريق برامج والمواقع اللي هي بتاعت جلب زيارات ونشر روابط وحاجات شبه كده. فدوت كان بيؤدي ان هو طبعا ده سبام، يعني ده عباره عن سبام، تمام. فكان طبعا جوجل ابتدى يعاقب المواقع اللي هي بتعمل كده، طبعا بان هو اصلا ما يخفيها من الظهور في محركات البحث في النتائج البعيده والكلام ده كله. تاني حاجه ان انت الطريقه دي مش صح. انت محتاج تعمل هدفك ايه؟ انت محتاج تعمل باك لينك علشان تحسن ظهور موقعك في محركات البحث. فانت بتعمل رابط او الباك لينك دوت بطريقه شرعيه غير مخالفه بنظام معين. احنا محتاجين نعمل ايه علشان نعمل باك لينك، او نحط ايه في بالنا واحنا جايين نعمل باك لينك؟ طيب عشان نعمل باك لينك اول حاجه لازم نشوف قوه الموقع اللي احنا هناخد منه الباك لينك دوت. لازم نشوفه هل هو المقاييس اللي هي مقاييس الدومين اثوريتي والبيج اثوريتي القوه بتاعتهم عاليه ولا عاديه. فانا بروح للمواقع اللي ليها قوه في الدومين اثوريتي عالي، يعني على الاقل يعني يكون اعلى من مقياس 20، وانا في رايي كمان 25 كمان. ده بالنسبه للدومين اثوريتي. الاسبام ما يكونش مثلا واخد سبام سكور واخد اكتر من 5%، يعني يفضل كمان ان هو يكون اقل من 3%. دوت بالنسبه للسبام سكور عام جدا. انا ده بالنسبه للمقاييس الخاصه بالموقع. طب ايه تاني؟ حاجه تانية ان يكون بيقدم محتوى زي المحتوى بتاع الموقع بتاعي. يعني انا بقدم مثلا محتوى عن فاشيون مثلا، او بقدم مثلا عن التقنيه مثلا زي ما انا بقدم كده. فما ينفعش اكون مثلا بقدم موقع او محتواي عن التقنيه واروح انشر الرابط الخلفي بتاعي او الباك لينك بتاعي في موقع طبخ مثلا. فده مش معقول، مش متناسب، لان بكل بساطه الرابط الخلفي او الباك لينك دوت عباره عن ان انا بنشر الرابط بتاعي في مقال مثلا من مقالات مواقع تانية، علشان الزائر بتاع الموقع التاني دوت لما يقرا المقال بتاع الموقع التاني دوت بيشوف الرابط بتاعي داخل المقاله بتاعته، فبيدخل على الرابط بتاع الرابط اللي داخل المقاله التانيه ديت، ويجي يدخل يتحول على المقاله بتاعتي في الموقع بتاعي. لما المواقع الكتير ديت، لما كذا موقع يشير الى الموقع بتاعي عن طريق الباك لينكس، فبكده جوجل بيعرف ان الموقع بتاعي مفيد، لان مواقع كتير بتشير ليا. دي اول حاجه. تاني حاجه الزوار بيزيدوا، دي تاني حاجه. فكل ده بيحسن من ظهور الموقع بتاعي في نتائج البحث، لان جوجل هو اللي بيعلي ظهوري بناء على
على اللي بيحصل من الباك لينك. تمام جدا، دي نقطه. الحاجه الثانيه ان انا ما ينفعش اعمل باك لينك، دي ثالث حاجه، ما ينفعش اعمل باك لينك وانا اصلا موقعي يعني لسه مش متظبط. يعني انا مش، يعني انا هجيب الناس تبص على الموقع بتاعي ليه؟ مش لازم اكون مظبط الموقع بتاعي اصلا علشان ابتدي انشر الرابط بتاع الموقع بتاعي واقول لهم تعالوا يا جماعه انا عندي محتوى قيم وحصري. يبقى لازم تظبط السي يو او الاس اي او الداخلي للموقع بتاعي بربط المقالات بطريقه منظمه وجيده، واني تظبط الكلمات الدلاليه طبعا للمقالات، وان انت تقدم مقالات مفيده وحصريه تكون بتاعتك مش منسوخه. طبعا دي حاجه رابعه، ان انت ما تكونش واخد بقى الشغل بقى اللي هو اعاده الصياغه والكلام دوت. بلاش الكلام ده يا جماعه خالص. اعمل انت تقدر تعمل في الحاجه اللي تفهم فيها، تقدر تقدم مقالات وتكتب مقالات كويسه جدا جدا حصريه بتاعتك انت. واحنا قدمنا في فيديو كامل عن كيفيه كتابه مقال حصري وموافق للسيو، فدوت برضو يعني مهم جدا ان انت تروح للفيديو دوت وتسمعه، وانا هسيبه لكم في صندوق الديسكريبشن. الحاجه الرابعه 5 بقى ان يكون نفس لغه الموقع. مثلا يعني انت موقعك باللغه العربيه، فانت بتنشر الروابط الخلفيه في مواقع عربيه، خلاص يبقى دي نقطه. لو هتضيف يعني خلاص هتضيف في موقع اجنبي ماشي، ضيف في موقع واحد، لكن الافضل ان انت لو موقع عربي تضيف في مواقع عربيه، لو موقع اجنبي تضيف في مواقع اجنبيه. ده بالنسبه للحاجه اللي نحطها في بالنا واحنا بنختار الموقع. ايه انواع اصلا الباك لينك؟ ايه هو انواع الباك لينك؟ عندنا نوعين من الباك لينك، عندنا الباك لينك الداخلي والباك لينك الخارجي. الباك لينك الداخلي هو عباره عن ان انت بتربط مقالاتك اللي داخل موقعك نفسه، داخل نفس الموقع، تربطهم ببعض، بتربط المقالات ببعض. يعني انا مثلا رابط، مثلا انا بتكلم مثلا في مقال مثلا عن شروط قبول المدونه في جوجل ادسنس، فجاي مثلا في شرط من الشروط بقول والله لازم تثبت ملكيه المدونه بتاعتك. فانا كنت متكلم في مقاله قبلها عن كيفيه اثبات الملكيه واضافه ملفات الروبوتكس والخريطه سايت ماب والكلام ده كله. طيب انا اتكلمت عن ده كله، طيب عملت رابط خلفي باك لينك داخل المقال ديت، عملت رابط خلفي داخل المقاله ديت للمقاله الثانيه، فانا كده ربطت المقالتين ببعض. هستفاد ايه؟ هستفاد ان الزائر وهو داخل يقرا المقاله عشان يستفاد من كيفيه كتابه مقال او شروط قبول المدونه في جوجل ادسنس، هو كان محتاج يعرف ازاي يثبت ملكيه كمان. فانا اديت له الرابط اللي هيروح بيه عشان يكمل المعلومه كلها تمام عن طريق المقاله ديت، يروح يشوف كيفيه اثبات ملكيه المدونه في ادوات مشرف البحث جوجل كونسول. تمام، فدي نقطه برضو تانية. انا استفدت ايه؟ ان هو بدل ما يقعد دقيقه او دقيقتين اللي هو بيقرا فيه المقال الاولاني، لا انا زودته بدقيقتين كمان، يبقى 4 دقائق مثلا علشان يقرا المقال الثاني. فكده جوجل بيعتبر كتر طول ما هو متواجد الزائر او القارئ في المدونه فانا بقدم شيء مفيد وقيم، وبيعتبر ان فعلا انا بقدم شيء مفيد وبيحسن ظهور موقعي في محركات البحث بناء على ده. وده حاجه مهمه ثانيه. تمام، يبقى السيو الداخلي لازم اخلي بالي من الكلمات الدلاليه، اظبط السيو الداخلي، اظبط المقالات بتاعتي، واظبط المدونه بتاعتي او الموقع بتاعي بصوره ممتازه كمان مش جيده. وبعد كده نبتدي نطلب نعمل روابط خلفيه خارجيه. ده بالنسبه للرابط الداخلي او الباك لينك الداخلي. الباك لينك الخارجي او الروابط الخلفيه الخارجيه، طبعا احنا موضوعنا النهارده هو موضوعنا اصلا النهارده ان احنا بنربط مقالات عندنا في الموقع بتاعنا بمقالات موجوده في مواقع ومدونات تانية، والمقاله دي طبعا لما بربطها بمواقع تانية فلما بيجي الزائرين في المواقع التانية، المواقع التانية ديت ليها ثقه وقوه لدى محركات البحث. فلما بيجي الزائر بتاع الموقع دوت بيجي يخش من رابط داخل الموقع دوت ويوصل للموقع بتاعي علشان يقرا حاجه من عندي او مقاله من عندي في الموقع بتاعي، فيعتبر كده الموقع ده بيشير لي كده عندي افاده. فلما جوجل بيشوف كده فبيعتبر ان انا موقع مفيد وبقدم حاجه قيمه ومفيده، يبقى كده بيعتبر ان انا بقدم افاده، فبالتالي بيحسن برضو من ظهور الموقع بتاعي في محركات البحث، ودوت بيبقى الاقوى كمان. ده الحاجه الثانيه. ايه الطرق يعني ايه الطرق اللي اقدر اعمل بيها باك لينك؟ الباك لينك ليه طرق مختلفه. الباك لينك ليه طرق مختلفه. اول حاجه البلوك كومنت. البلوك كومنت اللي هو الكومنتات او التعليقات. تمام. الحاجه الثانيه ان انا المقالات والمنشورات الخاصه بالمواقع الاخرى. الحاجه الثالثه المنتديات، ان انا انشر الرابط او الباك لينك بتاعي في المنتديات. الحاجه الرابعه ان انا اضيف الباك لينك بتاعي في دليل المواقع. دي رابع حاجه. الخامس
حاجه جيست بوست ودوت غالبا بيبقى مدفوع، وممكن اعرفكم ازاي نعمله بطريقه مجانيه، ودي طريقه سهله وكويسه وهي اساس الكلام بتاعنا. ده بالنسبه للطرق بتاعه الباك. هنتكلم طبعا احنا كل ده بنتكلم نظري ودرسنا يعتبر النهارده 70% نظري. هنتكلم على شاشه الكمبيوتر ونقول لكم نعمل ايه، ازاي نعمل باك لينك وازاي، والكلام ده كل ده هنشرحه دلوقتي على شاشه الكمبيوتر. ورقه وقلم وركز في اللي انا بقوله واعمل زي ما انا بقول لك بالظبط كده، وافهم ازاي بتعمل الكلام ده. طبعا انا بعرف قوه الموقع اللي انا بناء عليه بختار عن طريق اداه هنتكلم عنها اسمها اداه موز. يلا بينا نروح على شاشه الكمبيوتر ونعرف احنا بنعمل الموضوع ده ازاي. يلا بينا. هنيجي هنا هنشوف ازاي نعمل باك لينك داخلي. الباك لينك داخلي مثلا انا هنا في المقاله ديت انا كاتب مثلا اهم شروط لقبول المدونه في جوجل ادسنس، فانا كاتب مثلا مقال، ففي العناصر ففي من ضمن العناصر مثلا انا عامل رابط لمقاله تانية داخل الموقع مثلا والمدونه، ان مثلا هنا بتكلم عن يفضل يكون لدى موقعك دومين مدفوع، فانا كاتب من ضمن الشرح كيفيه اضافه خريطه مثلا سايت ماب او ملفات الروبوت تكست. ولما باجي اضغط اهو بنفس الطريقه كده هتلاقيه مظلل بالاصفر بالطريقه ديت، تمام. فانا لما بدوس على الرابط هنا بيحولني على طول على المقاله الثانيه، المقاله بتاعه كيفيه اضافه خريطه سايت ماب وملفات روبوت تكست والكلام ده كله. ده بالنسبه للربط المقاله بمقاله اخرى بنفس الطريقه. يبقى انا كده خليت الزائر او القارئ استفاد بالمعلومات اللي موجوده في المقال دوت، وفي نفس الوقت زود معلوماته باضافه معلومات ثانيه من مقال تاني من نفس المقال راح للمقالة التانية. بكل بساطة انا سهلت له الطريق واديت له الرابط موجود داخل المقالة دي فهو راح. طيب هستفاد ايه؟ زي ما اتفقنا ان هو هيكون موجود اطول مدة في الموقع بتاعي، وبكده جوجل بيعتبر ان هو موقع مفيد والناس بتستفاد منه فبتقعد اكبر وقت ممكن في الموقع. ده جزئية. هنتكلم بقى على جزئية ازاي نضيف باك لينك للموقع خارجي، ودوت اساس موضوعنا النهارده. عندنا اداه موز، الاداه ديت كده انا بروح لسوق جوجل كروم، سوق كروم الكتروني لاضافه الادوات والكلام ده كله، وبعمل بحث بكتب كلمه موز كده واعمل بحث، هتجيلي اول اداه موز بار، فانا بدوس عليها. طبعا انا ضايفها فبيجي هنا كلمه علامه تثبيت، فانت بتدوس على التثبيت. انا طبعا عشان موجوده عندي فبتدوس تثبيت وبتحمل، وبعد كده تلاقي من هنا بيظهر من هنا الاداه بتاعتك. انت بتعلم عليها علامه الدبوس دوت، بتدوس عليها عشان تتثبت عندك. تمام كده، انت كده يعتبر ثبتها تمام وزي الفل. يجي بعد كده انت بتعمل عليها كاونت، الاداه ديت تمام، وبعد كده ايه بتشتغل معاك بطريقه مجانيه عادي خالص جدا وكل حاجه. اعمل لوجن بس انا عملت بس دخول للاداه بتاعتي، دخلت بالايميل عشان لازم تكون داخل بالايميل اللي انت مسجله. انت بتسجل طبعا. الاداه ديت اداه مهمه جدا جدا علشان لما نيجي نضيف الرابط او الباك لينك للموقع بتاعنا نعرف قوه الدومين بتاعنا، نعرف قوه الدومين اثورتي بتاعنا والبيج اثورتي والسبام سكور. فانا دلوقتي هنروح على جوجل الطريقه ديت، وبعد كده هجيب اول حاجه هنتكلم عن التعليق. انا دلوقتي بتكلم، انت دلوقتي المدونه بتاعتك بتتكلم عن التقنيه او بتتكلم عن الطبخ او بتتكلم مثلا عن ايا كان المحتوى بتاعك، فانا دلوقتي عاوز اضيف الباك لينك بتاعي عن طريق التعليقات. التعليق بيتضاف ازاي؟ انا مثلا عندي طريقه البحث في جوجل ديت ان انا اعمل كده، وده هسيبه لكم في صندوق الوصف. هدوس كده بالطريقه ديت، دوس ليف ا كومنت كيورد دي بكتب فيها الكلمه اللي انا مستهدفها. مثلا انا بستهدف مثلا طبخ، هنقول طبخ، قول طبخ مثلا بالطريقه ديت طبخ. فانا هدوس على انتر، هيجي لي كل حاجه ليها علاقه بالطبخ. طبعا الاداه بتاعتنا شغاله يا جماعه، الاداه بتاعتنا شغاله. هنلاقي في البحث اهو هيجيب لي كل المواقع اللي اقدر اضيف فيها كومنت مثلا في مواقع الطبخ. انا هدور على العربيه، طبعا انا مثلا بتكلم عن العربي، فمثلا المواقع بتظهر لي بالشكل التالي. ادي اول موقع بيبين اهو الدومين اثورتي عندي 42، ده الدومين اثورتي بتاعه قوي كويس جدا. طبعا هو في اول نتائج البحث فهتلاقيه قوي كده. احنا
طبعا اتفقنا ان هو يكون الدومين اثوريتي للموقع اعلى من 20 او الحد الادنى 20 ما يقلش عن كده. انا دايما بشوف دايما فوق، يعني بشوف الدومين اثوريتي اللي هو العالي زي كده مثلا 42 مثلا. هنا عندك اهو 96 طبعا ده فيسبوك طبعا هتلاقيه عالي. عندك المعجنات 13 اهو، معجنات طرق الطبخ 13 ده قليل. عندك الكذا ده 13 دوت. بلاي جوجل طبعا 99 ده عالي. في حاجات هتلاقيها عاليه والكلام ده. انا هفترض مثلا، بس هختار حاجات غير الفيسبوك مثلا. هخش على 42 اول واحد دوت مثلا ده بالانجليزي. تمام جدا. طبعا احنا اتفقنا ان لازم من شروط ان انا اضيف تعليق او اضيف اصلا باك لينك يكون بنفس اللغه، ويفضل ان هو يكون بنفس اللغه. طبعا مفيش مشكله لو انت ضفت الاجنبي، بس الافضل ان انت تضيف للعربي. فعندك اهو عندك وصفات بالانجليزي اوكي ده 9 قليل خالص. وعندك هنا مثلا 7 10 كل ده الدومين اثوريتي بتاعه قليل. الدومين اثوريتي ده مقياس لقوه الدومين بتاع الموقع، ودوت مهم جدا بنقيس عليه. مثلا عندك اهو مايكروسوفت طبعا 99 طبيعي جدا. عندك الذره مش عارف ايه ده 10 29 حلو. 29 دوت حلو. 29 ده هنخش برضو. انا شفت الدومين اثوريتي 29. طيب انا برضو عاوز اشوف حاجه ثانيه، انا عاوز اشوف السبام سكور. لو السبام سكور عالي، يعني عندك السبام سكور هنا مفيش سبام سكور. جميل جدا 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 اهو. تمام السبام سكور مفيش خالص. تمام لا الموقع ده مش شغال. هنرجع تاني كده اهو. طبخ مثلا، يعني انا بديكم مثلا مثال. يعني انا مثلا سيبك من طبخ مثلا، هنكتب مثلا تقنيه. نكتب تقنيه. عندنا التقنيه مثلا اول حاجه ظاهره لي اهو 71 الجهات. فانا هخش على الموقع دوت. انا بوريكم بس الطريقه، انتوا هتبحثوا طبعا، انتوا اللي هتقعدوا تبحثوا ده الافضل. ادي موقع الغد. عندي السبام 1% ده كويس. دومين اثوريتي طبعا 71 فدوت حلو قوي ان انا اسيب كومنت وليه والكلام ده كله. بتسيب مثلا بتخش تشوف المقال اللي انت عاوزه او الموضوع اللي انت بتتكلم فيه وتسيب. ده موقع اخباري اصلا. برجع كده عندك مثلا عشان بس وقت الفيديو ابعد مما ترى استخدام تقنيه مش عارف ترجمه ومعنى ليف مش عارف ايه. تمام المعاني ده كويس. المعاني دوت بيتكلم عن كذا. لا تقنيه ليستو كذا كذا. نتكلم مثلا عن سياحه. انا مش محضر، انا يعني انا معاكم ببحث معاكم بوريكم الطريقه. انا بوريكم الطريقه عموما. انا مش محضر مواقع معينه ادخلها. فمثلا هنا شركه سياحه كذا دوت الدومين اثوريتي بتاعه ايه. نخش عليه دوت كده مثلا شركه سياحه وسفر الصور الفوتوغرافيه. تمام هنلاقي هنا السبام 14 ده عالي. السبام عالي. الدومين اثوريتي حتى لو قوي لا بلاش طبعا. عندنا مثلا سياحه بيوت الافلام ده نشوفه مثلا كده ده 23 ماشي شغال، يعني اعلى من 20. تمام جدا زي ما اتفقنا. بضيف كده اوكي دوت اهو. السبام 10 ده عالي. السبام بتاعه عالي فبرضه بلاش كده طبعا. عندنا تاني ننزل ايه نشوف مثلا شركات سياحه كذا مكاتب سفريات دومين اثوريتي 52 دوت كده. هو سايب لك اهو اترك تعليقا والكلام ده كله. ليف كومنت. طبعا ده مثلا هو بيتكلم عن السياحه مثلا. فانا دلوقتي بيتكلم في موضوع زي دوت. انا بختار المقال اللي انا هضيف عليه. مثلا هو كاتب عناوين لاماكن مثلا مكاتب سفريات في العين ومش عارف ايه والكلام ده كله. انا بشوف الموضوع اللي ليه علاقه بيا وببتدي ادخل على مكان التعليقات من تحت. مثلا بدخل اهو اسمي وبريد الالكتروني بتاعي والتعليق بتاعي. التعليق طبعا ما بقولوش شكرا وبتاع او يعني يعني نحاول نكتب تعليق بطريقه احترافيه ان انا اضيف معلومه مفيده واضيف جواها الرابط بتاعي. يعني مثلا احنا بنقدم خدمات شبيهه للموقع ومش عارف ايه والكلام ده كله. الموقع متميز. شكرا لاستضافتكم الموقع مش عارف ايه. انا موقعي برضو بيقدم خدمات كذا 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 كذا. يعني احاول ادور على التعليق المميز والاحترافي بحيث ان انا ما اخش اقول شكرا عليه. هو ما يعرفكش اصلا. هو يعني ما يعرفكش لكن هو يعرفك عن طريق تعليقك وهيوافق على التعليق دوت لو التعليق دوت هيضيف لمسه جيده للمقال اللي هو كاتبه او غيره. فانت حاول تنقي الطريقه بتاعه الكلام اللي انت بتكتب بيها التعليق. ده اول حاجه. ده بالنسبه للتعليق. انا طبعا عرفت ازاي ابحث. طريقه البحث انا عندي اداه موز ديت اداه محترمه جدا بتعرفك الدومين اثوريتي قوه الدومين اثوريتي لكل موقع اهو في البحث بيبان اهو. تمام والبيج اثوريتي دوت برده مهم برده وكل حاجه. بس انا بشوف الاهم كمان الدومين اثوريتي والسبام سكور الاثنين مع بعض يا جماعه. فبنزل اقعد ابحث بالطريقه دي. انا هسيب لكم كل حاجه في صندوق
برضو الوصف انا عندي كمان دوت. انا عاوز اضيف مثلا الموقع بتاعي في دليل مواقع، عاوز اضيف الموقع بتاعي في دليل مواقع، فباجي هنا بالطريقه ديت. انا هسيب لكم دوت، هسيب لكم الكود دوت او طريقه البحث ديت عند دليل المواقع، وبكتب مثلا دليل مواقع وبعمل بحث، بدوس بحث دوت. هسيبه لكم في اسفل الفيديو. هيجيب لك يقول لك اضف موقعك هنا في نواحي، هنا اضف موقعك كذا. المواقع دي نفس القصه، هنشوف برضو دي الطريقه الثانيه بتاعه اضافه الباك لينك. هشوف هنا الباك لينك او الدومين اثورتي هنا 27 جميل جدا، اخش جواه، اخش جوه الموقع دوت، اشوف السبام سكور. طبعا السبام سكور هنا كام؟ السبام سكور لا مفيش سبام سكور، فده كويس جدا ان انا اضيفه ليه. تمام. بتكتب اسمك هنا، رابط موقعك، وتوصف تكتب الوصف بتاع الموقع بتاعك، وبعد كده كلمات مفتاحيه بتاعت الموقع بتاعك، اسم صاحب الموقع، اسمك طبعا، بريد صاحب الموقع، الدوله بتاعتك، اللغه، وتختار النيتش بتاعك اهو. بتختار الحاجه اللي انت بتتكلم فيها. مثلا انا بتكلم عن كمبيوتر مثلا، يعني انا هجرب اضيف قدامكم حاجه كده. دي الموقع بتاعنا كده اهو. فانا مثلا اسم الموقع مثلا اهو اتعلم تقنيه، رابط الموقع كده اهو. اوكي. عندك الوصف مثلا، هنجيب الوصف مثلا من الاعدادات كده، نجيب الوصف ده كده تمام مثلا بطريقه سريعه. عندك كلمات مفتاحيه مثلا، عندك مثلا اهو، عندك كورسات، بلوجر، تمام، الووردبريس، عندك كمان مثلا تقنية، تعلم تقنية مثلا. دي الكلمات ديت مثلا. هنا اسم صاحب الموقع نعمان عبد الله، بريد تمام، ادي البريد بتاعي، الدولة مصر طبعا، ايجيبت. تمام. كل واحد بيكتب البلد بتاعته اللي هي اللي عايش فيها، المقيم فيها. طبعا انا عربي، اللغة عربي. هختار القسم كحد اقصى 3 اقسام، فانا كمبيوتر مثلا، هختار مثلا كمبيوتر، مواقع كمبيوتر عامة مثلا، مواقع البرامج. يعني هختار الثلاثة دول مثلا، وهنزل هنا هدوس اضافه. ساعات ما بيضيفش، يقول لك في كباتشا، في مش عارف ايه، الموقع موجود مسبقا. طيب انا ضفته دوت قبل كده، انت بالنسبه لك مش هتبان لك ديت، انت هيتضاف على طول. فده طريقه من الطرق اضافه الموقع بتاعك كباك لينك في دليل مواقع. عندك هتلاقي كذا مكان. عندنا طبعا ما نضيفش كتير يا جماعه، الحد بتاعنا اليومي يعني لو انت موقع جديد لسه في بدايته، ما يعني ضيف في حدود 5 روابط في اليوم على الاكثر. لو انت دومين قديم والكلام ده كله ماشي، مفيش مشكله. حد يومي ممكن توصل ل 10 روابط، ان انت تضيف 10 روابط في اليوم كباك لينك. ادي عندك اهو. انا هسيب ليك عشان الفيديو طبعا ما يطولش، هسيب ليك انت تقعد تدور في كل المواقع ديت، وانت معاك الاداه جنب تحتيها المقاييس بتاعه الدومين اثورتي والبيج اثورتي والسبام سكور من داخل الموقع. اول ما تخش بيبان السبام سكور. اول ما بتخش مثلا، بتخش هتلاقي في الاعلى كل البيانات بتاعه اداه. تستنى لحظات وتلاقيها، يعني هنا 4 اهو، سبام سكور 4%. دوت كويس ما يزيدش عن كده. مثلا الدومين اثورتي 12، لا ده قليل كقوه دومين. فانت بتشوف الاقوى الافضل علشان يضيف للموقع بتاعك، لان هو بينقل الثقه بتاعه الدومين اثورتي بتاعه للدومين اثورتي بتاعتك، فانت بتنقي الافضل. ادي نقطه برضو اتكلمنا فيها بتاعه دليل الموقع. انا هضيف موقعي عموما نسخ كده اهو. هنروح على برضو جوجل وهنضيف دوت كاضافه موقع. عندك دليل المواقع العربيه اهو، دي طريقه ثانيه برضو. تمام اهو دليل المواقع العربيه ده 27 جميل جدا، بتضيف فيه الموقع بتاعك. واخد بالك؟ ادي اهو واحد مثلا، برضو اسمك، اسم الموقع، عنوان الموقع، بريد الموقع، القسم، الكلام ده كله، وتبتدي تضيف الموقع بتاعك. تمام. زي ما احنا قلنا بنضيف بياناتنا والكلام ده كله. ادي حاجه تانية. عندنا في موقع هسيبهولك، الموقع دوت بيضيف ليك باك لينك، بيضيف موقعك لباك لينك، عدد من الباك لينك اهو. الموقع دوت سيب لكم الرابط بتاعه برضو في ديسكريبشن. هنا بتحط الموقع بتاعك، النيم، الايميل، وبتدوس يس. واهو يعني مثلا اهو انا ضفت الموقع كذا، عندك اهو مثلا كذا. تمام. عندك يس على الاتفاقيه، خلاص انا ضفت اهو. بدوس سبميت يور سايت اهو، ده اعلان. تمام. بس جاب لك اهو، هتلاقي بليز فيريفاي يور ايميل كذا كذا كذا. بتروح الايميل بتاعك وتبتدي تعمل فيريفاي، وبعد كده الطريقه دي علشان يضيف لك الحاجه بتاعتك ديت. خش على الايميل اهو، بعمل فيريفاي. اوكي تمام، عملت فيريفاي اهو. تمام اهو. الموقع دوت الاسبان بتاعه 13، فلا. اوكي. عندك الموقع دوت برضه هسيب لك الرابط بتاعه في الديسكريبشن. الموقع دوت اهو بيقول لك باك لينك ميكر. تمام. بتضيف الرابط الرابط بتاعك اهو بالطريقه ديت كده. تبتدي تقول ميك باك لينك. ده بالنسبه لاضافه المواقع والدليل دليل المواقع. في حاجه تانية يا جماعه، عندنا
موقع احنا عاوزين نضيف فيه المنتديات، كمان عاوزين نضيف الموقع بتاعنا فيه المنتديات. فعندنا موقع دروب ماي لينك، ده هسيبه لكم برضه في الديسكربشن. الموقع ده مثلا بكتب فيه النيتش بتاعي، مثلا زي مثلا تقنيه، ادي تقنيه، وبكتب مثلا بختار الكاتيجوري مثلا بسيبها زي ما هي، وعندنا الفوت برنت اهو دي بختارها، بختار فروم باك لينك، وهنا بختار اخر واحده في بلوتون تمام، اخر واحده، وابتدي اعمل بحث سيرش، هيجيب لي المنتديات اللي ليها علاقه بالكلمه اللي انا بحثت عنها اللي هي تقنيه. وبكده برضه ببص عن طريق الاداه موز، بشوف الدومين اثورتي، وبشوف مثلا اول موقع مثلا موقع كذا موقع كذا، بخش عليه بشوف ادي المنتدى بتاعنا. عندنا السبام سكور 50، ده استحاله اوعى تحط الرابط بتاعك فيه. عندك ده مثلا علم التقنيه دومين اثورتي 37، ده كويس مثلا اهو. انت عندك بس مشكله المنتديات لازم تسجل ايميل فيها والكلام ده كله، فدي هتبقى بس مشكله في الوقت. عندك طبعا حكم استخدام تقنيه، انت هتدور بنفسك طبعا عن طريق الاداه موز اللي انت هتضيفها. ده 11 سبام، السبام عالي طبعا، اوعى تحط الرابط بتاعك في موقع فيه سبام عالي. تقنيه الايجاز مثلا اهو عندنا اهو تمام، السكور 14. طبعا انا بفهمك ازاي تضيف، انت بتكتب مقاله محترمه تمام، مقاله كويسه، وتضيف المقاله ديت في المنتدى بتاعك في المكان الخاص، القسم الخاص بالموضوع اللي انت بتهتم بيه او بالنيتش بتاعك، وتبتدي تضيف المقاله بتاعتك، ممكن تضمن فيها الرابط بتاعك، او تضيف الرابط بتاعك من ضمن المقاله والكلام المفيد والقيم اللي انت هتضيفه. دي النقطه والكلام ده كله طريقه ان انا اضيف الباك لينك عن طريق المنتديات. عندك اخر حاجه الجست بوست تمام. الجست بوست هو احنا عندنا الطريقه الثانيه الجست بوست وهو النوع اللي غالبا بيبقى مدفوع، وهو ان انت بتعمل مقاله جيده، مقاله محترمه، وبتبتدي تتعامل مع صاحب الموقع او صاحب المدونه او اللي انت هتضيف عنده جست بوست، وبتبتدي تتكلم معاه ان انت هتضيف الموقع بتاعك، وهو هيظهر اسم المؤلف وهيظهر الرابط بتاعك، ويعملوا دو فولو الروابط بتاعتك والكلام ده كله، وده بيبقى بمقابل ان هو يطلب منك مثلا مقابل معين او الكلام ده. فده النوع الاخير اللي هو الجست بوست، والنوع تقدر تعمله مجاني بان انت تعمل مقالات متظبطه كويس جدا من السيو الداخلي وقويه جدا والكلام ده كله، بحيث ان انت لما تيجي تطلب من مواقع مثلا كبيره تخش وتشوف بالدومين اثورتي بالاداه بتاعتنا وتشوف الكلام ده كله، وتخش تكلم صاحب المدونه ان انت عاوز تضيف المقال بتاعك المقال هتضيفه. طب هو هيقبله ازاي؟ انت قبل ما بتطلب منه كده بتخش على الموقع بتاعه وتشوف ايه المقالات الناقصه في نفس المحتوى اللي انتوا بتتكلموا فيه انت وهو، وتكمل وتقدم مقاله محترمه للموقع في الحاجات الناقصه ديت، وتقدمها بشكل احترافي. فساعتها صاحب الموقع اكيد هيرحب بان هو يضيفها عنده مجانا، لان انت هتضيف ليه والكلام ده كله. فانت كده بتساعد ان انت يعني صاحب الموقع اللي انت هتضيف عنده جيست بوست ان هو يوافق على المقاله بتاعتك بكل سهوله. فدي نقطه مهمه جدا جدا جدا. خلي بالك من سبام سكور، ما تضيفش الموقع بتاعك في اماكن كتيره في نفس الوقت. عدد اليومي 5 للمواقع الجديده و10 للمواقع القديمه، ده حد اقصى، ده الحد اليومي. ما تضيفش كتير علشان ما يتعملكش سبام سكور. انت زي ما بتاخد من قوه الدومين اثورتي بتاعه الموقع وثقته، انت بتاخد السبام سكور بتاعه. فده طرق عمل باك لينك بتاعتنا. لو انت اتعمل لك سبام سكور هنتكلم عنها في فيديوهات تانية ازاي نتنصل من الروابط اللي هي السبام ديت، او ان احنا الروابط الخلفيه اللي فيها سبام عالي والكلام ده كله ازاي نتنصل منها. هنتعلم قدام، مفيش مشكله نتكلم عنه. النهارده بنتكلم عن كيفيه او الباك لينك، كيفيه عمل الباك لينك زي ما اتفقنا ان يكون بيقدم نفس المحتوى، يكون الدومين اثورتي بتاعه والسبام سكور قليل والدومين اثورتي عالي، يكون بيقدم نفس المحتوى، يكون بنفس اللغه، ان هو يكون طبعا عربي بنفس اللغه. النقط دي مهمه جدا جدا، لازم تشوفها وانت بتضيف الباك لينك بتاعك. دي حاجات هتفرق معاك وهتخلي تحسن ظهورك. جوجل هيعتبرك ان انت كموقع مفيد. المواقع لما تيجي تشير ليك تعتبرك كموقع مفيد، فهتبتدي تعلي وتحسن من ظهورك امام محركات البحث وفي محركات البحث ونتائج محركات البحث. فبكده احنا نكون وصلنا لنهايه الحلقه يا جماعه. يا ريت نركز فيها من اولها لاخرها. كل معلومه احنا قلناها معلومات قيمه، يا ريت تستفاد
وما تجريش الفيديو، وطبق كل حاجه احنا قلناها النهارده. الموضوع مفيد جدا ومهم جدا. شكرا ليكم، ويا رب تكونوا استفدتم. وتنساش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهات جديده بتنزل معانا في القناه، ودوس لايك لو عجبك الفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن. شكرا ليكم مره تانية، مع السلامه.